هلو يا عمري، شلونكم؟ شخباركم؟ اول شي اعتذر منكم عن هذا الانقطاع جاي يصير بالقناة. ظروفي شاهد الله، يعني ظروفي كلش هاي الايام قوية انه ما اقدر انزلكم، وانتو اكيد ما تردون انزلكم شي سلبي وهيجي، فانا انزلكم شي ايجابي وحلو حتى اغيرلكم جو. هذا الفيديو كلش قصير، كلش قصير بمعنى الكلمة، دقايق هو ما مطول. نزلته للذكرى يعني مال عقد محكمتي، وطبعا صار بتاريخ مميز اللي هو 2026 يوم 2/2، صادف يوم الاثنين، ما شاء الله يعني كلش حلو. هاي هنا ما اخذت لكم تفاصيل. طبعا انا العقد مال محكمتي صادف من الاحد لحد اليوم الاثنين اللي خلصنا، يعني صار لنا اسبوع و4 ايام. شوية شلع قلبنا بالمعاملات وهيجي، وجيبوا ورد والصنصخ وهاي الامور. المهم هنا مثل ما شفتوا رحنا أول يوم سوينا الدم، ثاني يوم ماكو إشارة، ثالث يوم رادوا من عندنا صورة قيد ما أعرف شنو، ورابع يوم واليوم يلا خلصنا. وصورت هاي اللقطات مجرد تبقى ذكرى بالقناة. وطبعا اللي متابعيني على انستا والتيك توك شافوا، ونزلت ترندات كلش حلوة وتصوير كلش حلو. أما لليوتيوب ما صورت هواي، يعني هيجي كم لقطة للذكريات احتفظ بيهن. تمام يا روحي، تمام. أوعدكم إن شاء الله الأيام الجاية تكون روتينات وفيديوهات كلش حلوة. وبعد كم يوم زواج بنت عمتي إن شاء الله هم أنزل لكم تفاصيل والفساتين وهيجي أمور. لهنا وصلت نهاية الفيديو، أتمنى الفيديو عجبكم لأن هو كلش قصير وخفيف، بس نزلته للذكرى. مع السلامة.